إلى تجار القضية: القدس لكم، ولكن أعيدوا إلينا حروف القصائد والأغنيات وكل ابتهالاتنا في الصلاة. أعيدوا لنا كل قرش منحناه ونحن الحفاة العراة، وكل شهيد وقطرة دم وكل حصاة. أعيدوا لنا كل حبر سكبناه من أجلكم فأصبح سما بسيف الغزاة. أعيدوا لنا فيصلا أيها الزائفون، فنحن الحقيقة، نحن الرماة. أعيدوا لنا العاديات التي أسرجت في الميادين لقتل الطغاة، فخنتم خيول العروبة وابتعتموها بسوق النخاسة كالجاريات. ل70 عاما نداري الخطايا ونعطي العطايا، وفي دربكم كم حدونا المطايا، ولكن نهشتنا كلاب الفلات. أعيدوا لفيروز ألحانها، وقولوا لدرويش يعشق ريتا كما شاء، فما عاد بالقدس غير البغاة. وإن قام يوم نزار لشتم العروبة، فأعطوه تبنا وبعض الفتات، وقولوا له مات قوم الهزائم، قوم الخديعة والأمنيات، وما عاد سوق الشعارات يغني، فخاطب بشعرك سوق البنات. فلسطين يا غادة خانها أهلها، وأقاموا لها 1000 عرس مع 1000 نجس ورجس، وباعوا ثراها ببخس لبغاث النضال ويهود الشتات. فلسطين ما عاد بالقدس أقصى، ولا حائط حوله يندبون، ولا راهبات. فلسطين قدسك أضحى مسجا على النعش، ومن حوله قاتلوه، ومن حوله خائنوه، وهل من يموت بأيدي بنيه يريد الحياة؟ فيا قوم غزة والضفة، قوم الجحود ونبذ الجهود ونكران كل يد في الوجود، أقيموا لأقصاكم ميتما، وغنوا لجثمانه ميجنا، وارقصوا دبكة وأقيموا الصلاة، فإنا تعبنا من التضحيات، تعبنا من الزيف والغدر والكبر، والقدس مات، القدس مات. صالح جريبيع الزهراني.